مصر، تلك البلاد التي إذا ذكرت تبادر إلى الذهن الأهرامات والنيل وتاريخ لا نهاية له، لكن ما لا يعرفه الكثير أن العجائب فيها لا تقتصر على ما خط في كتب التاريخ، بل تتنفسها الأرض وتنبض بها السماء. في الجيزة تقف الأهرامات كأنها بوابات لزمن آخر، ليست مجرد أحجار ضخمة، بل أسرار هندسية وحكايات خالدة نقشت على وجه الرمال، كل زاوية فيها تحمل لغزاً، وكل حجر فيها يشهد على عبقرية لم تفسر بعد. ومن ظل الأهرامات ينساب النيل، لا كنهر فقط بل كحياة. على ضفتيه تنبض المدن وتزرع الحقول وتروى القصص. هو النهر الذي كتب لمصر بقاءها وسافر في عروقها آلاف السنين. نترك النهر مؤقتاً وننطلق إلى الجنوب، إلى أسوان. هناك تختلط الشمس بالماء ويتحول الغروب إلى لوحة لا ترسمها سوى الطبيعة. وفي معبد فيلا ترتفع الأعمدة لتروي أسطورة الحب والبعث بين نقوش لا تزال تحتفظ بألوانها وكأنها رسمت بالأمس. ومن أسوان نبحر في بحيرة ناصر إلى قدس الأقداس، معبد أبو سمبل، ليس فقط بناء منحوتا في الصخر، بل إعلان صامت عن هيبة الإنسان حين يتحد مع الجبل. وفي ذلك المكان حين تخترق أشعة الشمس تمثال رمسيس في موعد دقيق مرتين فقط في العام، تدرك أنك أمام معجزة لا تكرر. نغادر الجنوب ونتجه إلى سيناء، تلك الأرض التي تمسك بيد الصحراء وبيد البحر وتجمع بين القداسة والجمال. في جبل موسى ينهض الليل ببطء وتشتعل السماء بنجوم لا تحصى. هنا لا تسمع إلا أنفاسك وصوت الريح وهمسات داخلك لا تعرفها إلا هناك. ومن قمم الجبال نعود إلى أعماق البحر، حيث شرم الشيخ تحت سطح الماء. هناك عالم آخر، شعاب مرجانية كأنها حدائق معلقة، وأسماك بألوان كأنها هاربة من لوحة فنية. كل غوصة هناك ليست مغامرة، بل عبور إلى حياة موازية. ثم نبتعد عن الشاطئ وندخل عمق الصحراء البيضاء، حيث الصخور تلبس لون الثلج وتتشكل بأشكال لا تصدق. صخرة تشبه الفطر، وأخرى كأنها طائر في حالة تحليق، وثالثة كأنها تمثال لأحد لم نعرفه. كل شيء هناك صامت، لكنه يتحدث إن أنصت جيدا. ومن الصحراء نرجع إلى الصعيد، إلى الأقصر، متحف مفتوح تحت السماء، المعابد، الأعمدة، الجداريات، كأن الزمان هناك رفض أن يمر. وفي وادي الملوك تتنزل الألوان على الجدران رغم قرون من الصمت، وتحكي عن ملوك حلموا بالخلود وها هم نالوه. ومن الأقصر إلى الفيوم، حيث الشلالات تتدفق في وادي الريان، وحيث بحيرة قارون تلمع كأنها مرآة علقت بين الجبال. وفي وادي الحيتان نجد هياكل مخلوقات بحرية سكنت الصحراء قبل ملايين السنين، في مفارقة لا تحدث إلا في مصر. ثم نعود إلى القاهرة، لا لننهي الرحلة، بل لنبدأ فصلا جديدا. فهنا في قلب الزحام تختبئ الأزهر والقلعة وأسواق خان الخليلي، حيث يتشابك التاريخ مع الحاضر وتستمر الحكاية دون توقف. مصر ليست فقط ما يرى، بل ما يشعر. كل مكان فيها له روح، وكل حجر له قصة، وكل مشهد يزرع فيك شيئا لا يزول. هذه ليست جولة، بل بداية بهار.